بسم الله، اتفضل، الباب هذاك قدام. الله. عسلامة سي فاضل. تفضل اقعد سي مصباح. بارك الله فيك. سي مصباح، انا باش نكون صريح معاك من البداية. سي مصباح، انت شلاكه، انت حثاله، ما نرضاش بيك خديم عندي في الدار، واكثر من هكا انت انسان ساقط ومتحير. درت بالبنيه بنتي اللي هي تجي للاك للاك، وبرولتها بكلامك المعسول وريقك البارد، ودخلت لقلبها كالميكروبة. انت انسان اقل ما يقال فيك انك حيوان، واكبر امنية عندي في الوقت الحاضر هو اني نفرغ فيك فرد. الكلام هذا نقوله لك باش نبداو متفقين من الاساس، باش تعرف شنو مكانتك ومقامك عندي بالضبط. قداش؟ نعاود سؤالي اذا ما فهمتنيش، اذا كان كنت بطيء الفهم. قداش تحب فلوس باش ما عادش نرى خليقتك بالكل، باش تذوب جملة واحدة؟ بارك الله فيك يا سي فاضل، نشكرك على الاستقبال الحار وهالكلمات اللطيفة. على كل حال ما يكبر في دارك كان القرع، هذا أقصى ما ماشي نقول لك في محلك. سي فاضل، أنت شفتني لأول مرة، ما زلت ما ريت مني حتى شيء، وما شفت مني حتى شيء، ومع ذلك هنتني، وهذا أقل ما يقال فيه. عيب عيب يا سي فاضل التركي. إذا كان هذا الكل قوة، لقوي ربي يا سي فاضل. إذا كان هذا الكل غناء، لغني ربي يا سي فاضل. ما تنساش اللي بكلنا ولدنا زناط، ونموت وزناط، وما فما حتى واحد هز حاجة من هالدنيا. فيما يخص بنتك، أنا ما درتش بها، ما برولتهاش كما كنت تقول، مجرد معرفة عادية بريئة ديار النجم يخصها، أما مش مقابل هالشيء نتاعك. لا، يلزم درة هي اللي تطلب مني باش نقصها، وقتها نمشي على روحي نذوب كما كنت تقول سيادتك. سي مصباح، سي مصباح. نعم تفضل. مقبلة وانا نستنى فيك. ايش حالك؟ يا وخي جعتني، اش عملت مع سي فاضل؟ ما عملت شيء. ما تفهمتوش؟ ما تفهمناش، هو في واد وانا في واد. من راجل مكسح قلبه. طفلة شعرها لا ماتت على خاطرك وهو ما يتفاهمش معاك. شعرها لا ماتت؟ يا اخي ما قلبش على.